فهاد l'exercice جديد مع السلسلة ديال التمارين ديال la complexité، غادي نحسبوا la complexité ديال هاد la fonction récursive. كما كتشوفوا، هاد la fonction récursive هي une fonction كتعيط على راسها، وبالضبط هاد la fonction هي واحد la fonction كتحسب لينا suite de Fibonacci. Alors ما كيهمناش النتيجه، ولكن كيهمنا شحال هو la complexité ديالها. فاش كيكون عندنا une fonction récursive، كنشوفوا دائما شحال العدد ديال المرات غا ال fonction تعيط على راسها الا بدلت n. Donc افضل طريقه bien sûr باش نلقاو وتكون عندنا فكرة على la complexité هو نفترض ان عندنا n هو 4. Alors شحال هما les appels؟ Donc الا عيطت على f fib de 4، donc عندنا le cas de base اللي la fonction كتحبس فيه، donc اللي هو n strictement inférieur à 2، وعندنا هاد le cas récursif اللي fonction كتعيط على راسها 2 fois. Alors 4 bien sûr ماشي اصغر من جوج، alors غادي يكون عندنا l'appel ديال 3 مع ديال جوج، donc n ناقص واحد مع n ناقص جوج. من بعد fib de 3 كبر من جوج، alors غادي يكون عندنا fib de 2 و fib de واحد. من بعد fib de جوج غادي يعيط على fib de واحد و fib de zéro. علاش؟ لان جوج ماشي اصغر قطعا من جوج. ولكن pour fib de واحد غادي نحبسو هنا. بالنسبة ل fib de 2 غادي يعيط aussi على fib de واحد و fib de zéro، وغادي نحبسو كذلك fib واحد و fib de zéro. تقريبا العدد ديال les appels، donc بشكل تقريبي نقدر يكون عندنا في هذه الحالة هو 8، وتقدروا تقولوا 9، المهم 8 ماشي مشكل. Donc كيفاش ممكن نقرب لهذه النتيجه؟ حيت دائما ال complexité الحساب ديالها هو الحساب اللي هو تقريبي، ماشي حساب مدقق 100%. دائما كنحاولوا نشوفوا اشنو هي la variation اللي قريبه ليها la fonction. Alors 8 نقدروا نحصلوا عليها بجوج à la puissance 3، donc 3 تقريبا هي 4 ناقص 1. Alors la complexité ديالنا بصفة عامة هي الا كانت عندنا n هنا بصفة تقريبية نقدروا نقولوا هو 2 à la puissance n ناقص واحد. Alors 2 à la puissance n ناقص واحد نقدروا aussi نحيدو هذا حيت هو constant. Après كيبقى عندنا complexité ديال 2 à la puissance n اللي هي une complexité اللي هي exponentielle. دائما complexité exponentielle ولا factorielle راه كتاخذ لينا beaucoup beaucoup de temps في l'exécution. باش تكون عندكم une idée على l'exécution ديال هاد la fonction، غادي نمشيو ل Code Blocks ون exécuter هاد la fonction. في la fonction زدت هاد la partie هادي ديال fonction principale main، donc درت هاد ال plan هذا باش ن récupérer la valeur de n. Après affichيت هاد ال résultat ديال هاد ال fonction. كيما قلت لكم، ما كتهمنيش النتيجه، كتهمني la complexité اولا شحال ديال الوقت غادي ياخذ هاد ال programme في l'exécution. Donc هادي هي la fonction، donc غادي exécuter. Donc فاش غندخل واحد العدد اللي هو soi-disant صغير، donc ماشي بزاف، donc 6 كتعطينا 8، donc الا دخلنا 5 تعطينا 5، donc ماشي بزاف د le temps. Donc دابا الا دخلت 20، donc شوفوا مزيان، 20 راه 6765 تقريبا، راه بزاف ديال les appels. الا دخل دابا 50، من 20 ل 50 ال programme دابا مبقاش كيخدم directement، donc راه كيتعطل. دابا راه les appels récursifs ديال هاد la fonction راه خدامين en arrière-plan، يعني ال programme راه خدام. كما كتشوفوا راه beaucoup de temps كيداروا الملايين ديال les opérations في واحد seconde في هاد l'ordinateur هذا، وبالتالي donc ال programme راه كياخذ beaucoup de temps. دائما التزايد اللي هو تزايد aussi او لا exponentiel راه واحد التزايد اللي هو خطير جدا على ال programme، ودائما كنصحوا ان les programmes ديالنا نكونوا كنبعدوا فيهم على les complexités اللي هما exponentielles، اللي normalement كنسميوهم في ال domaine ديال ال maths ولا ال domaine aussi ديال l'informatique كيتسموا هاد les problèmes هادو كيتسموا اللي فيهم ال complexité exponentielle ولا factorielle، كيتسموا des problèmes اللي هما non polynomial، اللي فيهم l'ordinateur كيوصل النتيجة ولكن بواحد الوقت اللي هو غير معقول. بحال دابا راه وقت غير معقول، شحال وانا كنهضر ومازال ال programme خدام ومازال ما لقى النتيجه. الا درت imaginons هذا غير 50، الا درت مثلا واحد 1000 ولا درت مليون ولا درت 10 ملايين، راه ماشي غادي خصنا واحد العدد ديال الايام، mais خصنا ملايين او ملايير ديال السنين باش ال programme يلقى النتيجه. Voilà، donc هذا واحد المثال ديال واحد la complexité اللي هي exponentielle. Et voilà، donc هذا هو la fin ديال هاد la vidéo.